قال الشاعر: جربت من نار الهوى ما تنطفي نار الغضا وتكل عما تحرقه، وعدلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق، وعذرتهم عرفت ذنبي أنني عيرتهم، فلقيت فيه ما لقوا. أبكي على الدنيا وما من معشر جمعتهم الدنيا ولم يتفرقوا. أرق على أرق ومثلي يأرق، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. جهد الصبابة أن تكون كما أرى، عين مسهدة وقلب يخفق. ما لاح برق أو ترنم طائر إلا امثنيت، ولي فؤاد شيق. جربت من نار الهوى ما تنطفي نار الغضا وتكل عما يحرق، وعذلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق، وعذرتهم وعرفت ذنبي أنني عيرتهم، فلقيت منه ما لقوا. أبني أبينا، نحن أهل منازل أبدا غراب البين فيها ينعق. نبكي على الدنيا وما من معشر جمعتهم الدنيا فلم يتفرقوا. أين الأكاسرة الجبابرة الأولى، كنز الكنوز، فما بقينا ولا بقوا. من كل من ضاق الفضاء بجيشه حتى ثوى، فحواه لحد ضيق. خرس إذا نودوا كأن لم يعلموا أن الكلام لهم حلال مطلق. فالموت آت والنفوس نفائس، والمستعز بما لديه الأحمق. والمرء يأمل والحياة شهية، والشيب أوقر والشبيبة أنزق. ولقد بكيت على الشباب ولمتي مسودة، ولماء وجهي رونق. حذرا عليه قبل يوم فراقه، حتى لكت بماء جفني أشرق. أما بنو أوس بن معن بن الرضا فأعز من تحدى إليه الأينق. كبرت حول ديارهم لما بدت منها الشموس وليس فيها المشرق، وعجبت من أرض سحاب أكفهم من فوقها وصخورها لا تورق. وتفوح من طيب الثناء روائح لهم بكل مكانة تستنشق. مسكية النفحات إلا أنها وحشية، بسواهم لا تعبق. أمريد مثل محمد في عصرنا لا تبلنا بطلاب ما لا يلحق.
لم يخلق الرحمن مثل محمد أحدا، وظني أنه لا يخلق. يا ذا الذي يهب الكثير وعنده أني عليه بأخذه أتصدق، أمطر علي سحاب جودك ثرة، وانظر إلي برحمة لا أغرق. كذب ابن فاعلة يقول بجهله مات الكرام، وأنت حي يرزق. أرق على أرق ومثلي يأرق، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. جهد الصبابة أن تكون كما أرى، عين مسهدة وقلب يخفق. ما لاح برق أو ترنم طائر إلا انثنيت ولي فؤاد شيق. جربت من نار الهوى ما تنطفي نار الغضا وتكل عما يحرق، وعذلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق. وعذرتهم وعرفت ذنبي أنني عيرتهم، فلقيت فيه ما لقوا. أبني أبينا، أبني أبينا، نحن أهل منازل أبدا غراب البين فيها ينعق. نبكي على الدنيا وما من معشر جمعتهم الدنيا فلم يتفرقوا. أين الأكاسرة الجبابرة الأولى؟ كنز الكنوز فما بقينا ولا بقوا. من كل من ضاق الفضاء بجيشه حتى ثوى فحواه لحد ضيق. خرس إذا نودوا كأن لم يعلموا أن الكلام لهم حلال مطلق. فالموت آت والنفوس نفائس، والمستعز بما لديه الأحمق. والمرء يأمل والحياة شهية، والشيب أوقر والشبيبة أنزق. ولقد بكيت على الشباب ولمتي مسودة، ولماء وجهي رونق. حذرا عليه قبل يوم فراقه حتى لكت بماء جفني أشرق. أما بنو أوس بن معن بن الرضا فأعز من تحدى إليه الأينق. كبرت حول ديارهم لما بدت منها الشموس وليس فيها المشرق. وعجبت من أرض سحاب أكفهم من فوقها وصخورها لا تورق. وتفوح من طيب الثناء روائح لهم بكل مكانة تستنشق. مسكية النفحات إلا أنها وحشية بسواهم لا تعبق. أمريد مثل محمد في عصرنا؟ أمريد مثل محمد في عصرنا لا تبلنا بطلاب ما لا يلحق. لم يخلق الرحمن مثل محمد أحدا، وظني أنه لا يخلق. يا ذا الذي يهب الكثير وعنده أني عليه بأخذه أتصدق، أمطر علي سحاب جودك ثرة، وانظر إلي برحمة لا أغرق. كذب ابن فاعلة يقول بجهله مات الكرام، وأنت حي ترزق. أرق على أرق ومثلي يأرق، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. جهد الصبابة أن تكون كما أرى،
عين مسهدة وقلب يخفق. ما لاح برق أو ترنم طائر إلا انثنيت ولي فؤاد شيق. جربت من نار الهوى ما تنطفي نار الغضا وتكل عما تحرق. وعذلت أهل العشق حتى ذقته فعجبت كيف يموت من لا يعشق. وعذرتهم وعرفت ذنبي أنني عيرتهم فلقيت فيه ما لقوا. أبني أبينا نحن أهل منازل أبدا قراب البين فيها ينعق. نبكي على الدنيا وما من معشر جمعتهم الدنيا فلم يتفرقوا. أين الأكاسرة الجبابرة الأولى كنزوا الكنوز فما بقينا ولا بقوا. من كل من ضاق الفضاء بجيشه حتى ثوى فحواه لحد ضيق. خرس إذا نودوا كأن لم يعلموا أن الكلام لهم حلال مطلق. والموت آت والنفوس نفائس والمستعز بما لديه الأحمق. والمرء يأمل والحياة شهية والشيب أوقر والشبيبة أنزق. ولقد بكيت على الشباب ولمتي مسودة ولماء وجهي رونق. حذرا عليه قبل يوم فراقه حتى لكدت بماء جفني أشرق.